السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هنتعلم النهاردة فكرة جديدة لغرزة العنكبوت بكل تفاصيلها وخطواتها خطوة بخطوة، ازاي تقدري توصلي للنتيجة الجميلة دي. طبعا النتيجة الحلوة دي ممكن تعملي بيها شال أو ممكن تعملي بيها مستطيل. طبعا الغرزة دي لشال مستطيل، احنا عملنا قبل كده غرزة لشال مثلث، وهنعمل غرزة لشال مستطيل، او كمان ممكن تعملها خطواتها لبلوزة او خطواتها كمان لمفرش، هيبقى شكله جميل جدا. يلا بينا مع بعض خطوة بخطوة نبدأ فيديو النهاردة. هنبدأ مع بعض بغرز السلاسل الأولانية، وهي عبارة عن 21 غرزة سلسلة زائد 9. يعني احنا بنكرر ال21 غرزة عشان نعمل الرسمة بتاعتنا، وبعد كده بنزود 9. الإبرة هنا رقم 4 أهي، والخيط طبعا مناسب ليها، فبعد 21 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21. وبعد كده بنعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9. تمام. باخد الخيط وبعد 1 2 3 4، وفي الخمسة هنا بعمل عمود بلفة، بعمل عمود تاني في نفس المكان، نفس الغرزة، بعمل عمود تالت في نفس المكان. تمام. باخد الخيط وبعد 1 2، في التالتة هنا بعمل واحدة تانية، عمود 2 عمود 3 عمود بلف، وبعدين بعد 1 2، وفي التالتة هنا بعمل كمان عمود 2 عمود 3 عمود بلف، بعدين بطلع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 غرزة سلسلة. باخد الخيط وبرجع هنا على السلاسل 1 2 3 4 5، وفي الستة هنا بعمل 3 عمود بلف. 1 2 في نفس المكان طبعا، 3، وبسيب مثلا 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود 2 عمود 3 عمود بلف، وبعد 1 2 3 بدخل 2 3 نفس المكان، 1 2 3، وبعد 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود 2 3 عمود بلف. اهي الغرزة بتاعتنا، هنا 3 ومن هنا 4. باجي بعد كده في الآخر بعد 1 2، وفي التالت هنا بعمل، أنا ممكن أكون عدت غرزة زيادة، 1، وبعمل في آخر غرزة 2. تمام. بطلع 1 2 3، وباخد الخيط وبلف الشغل، وباجي في الفراغ هنا وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود، والفراغ اللي وراه هنا بعمل عمود 2 عمود 3 عمود، باجي في الفراغ اللي وراه برضو بعمل عمود 2 عمود 3 عمود. عملت في كل الفراغات، وبعمل هنا كمان 2 3 اهم بالشكل ده. وبعدين بعد 1 2 3 4 5 6،
وباجي هنا وبعمل غرزة حشو تمام في النص، وبعدين 6 تاني، 1 2 3 4 5 6، واخد الخيط وباجي في الفراغ هنا وبعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، وفي نفس الفراغ برضو اللي وراه عمود، 2 عمود، 3 عمود بلفة. بعدين باجي في الآخر هنا وبعمل الخيط بتاعي باخده على الإبرة، أشوف الرسمة بتاعتي اللي عملتها الأول أهي، رسمة العنكبوت بدأت معايا أهي تمام. طبعا أنا عارفة إن من هنا ومن هنا مش قد بعض، لكن علشان عدد الغرز اللي أنا بشتغل عليهم 21، فلازم أظبطهم بالشكل ده علشان بقية الرسمة الناحية التانية هتكمل لو كملتي وطولتي الرسمة عن كده معاكي. وبعدين بكمل لآخر السطر وباجي آخر السطر وبعمل في الغرزة التالتة هنا بعمل 2 عمود، 1 2 تمام، بطلع 1 2 3 وبلف الشغل بتاعي وبرجع هنا بعمل في الفراغ عمود، 2 عمود، 3 عمود بلف، الفراغ اللي وراه 3 1 2 3، بدخل في غرزة العنكبوت هنا وبعمل 6 1 2 3 4 5 6، وباجي هنا قبل غرزة الحشو بعمل غرزة حشو تمام، وبدخل في الغرزة اللي في النص هنا بعمل غرزة حشو تانية، وبعمل واحدة تالتة على الجنب التاني، وبعدين 6 3 4 5 6، وباجي برضو بنفس الطريقة باجي هنا وبعمل في الفراغات لغاية الآخر عمود، 2 عمود، 3 عمود، الفراغ اللي وراه 3 عمود، والفراغ اللي وراه 3 عمود، 3، وآخر غرزة في السلسلة التالتة من ورا كده باخدها وبعمل فيها 2 عمود، 1 والعمود التاني تمام. اهي شكل الغرزة بتاعتي بالشكل ده تمام. بكمل انا وببدأ اطلع في السطر التالت، ببدأ السطر الرابع سوري مش التالت، وبطلع 1 2 3 بلف الشغل وادخل برضو في الفراغ الاولاني بعمل بين 3 والاتنين عمود بلفة، بعمل 3 عمود بلفة تمام اهمت، وبعدين الفراغ اللي وراه 3 2 3، ببدأ كمان اعمل الفراغ اللي وراه بالشكل ده 3 عمود بلفة، وبعدين 1 2 3 4 5 6، وباجي هنا برضو بشتغل عمود سوري حشو، 2 حشو، 3 حشو، 4 حشو، 5 حشو في الناحية التانية، وبعدين 6 2 3 4 5 6، بعمل هنا فراغ 3 عمود في الفراغ دوت، وفي الآخر هنا بعمل في السلسلة التالتة اهي من ورا بعمل 2 عمود بلف. اهي الرسمة واضحة شوية بالشكل ده معايا. هنطلع للسطر الجديد ب3 سلاسل، 1 2 3، بلف الشوك وبدخل في الفراغ الأولاني هنا عمود،
2 عمود، 3 عمود، بعدين 1 2 3 4 5 6. باجي هنا واخد غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7 غرزة حشو، وبعدين 1 2 3 4 5 6. وباجي هنا بعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة، 3 عمود بلفة، اللي وراها كمان 3 2 3. هنا باخد غرزة واحدة بس، وباجي في الآخر بعمل في السلسلة التالتة هنا غرزة عمود بلفة. تمام، بطلع 1 2 هنا 3 4 5 6، وبلف الشغل ومبشتغلش هنا، بشتغل هنا 3 عمود بلفة 3. تمام، وبعد 1 2 3 4 5 6، وبدخل هنا كمان وبدخل أعمل حشو 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6. هوريكم أنا أعمل إيه في الآخر هنا، بس هوريكم هنا الشغل بتاعي اللي أنا اشتغلته لغاية دلوقتي، هوريكم النهاية بتاعتي. تمام، ادي شكل الغرزة بتاعتي اللي عملتها، وهنا اهي بحافظ على اتزانها مع بعض. طبعا عشان الصوف بيمط شوية ايه بيجي معايا، بيتحرك معايا في الشغل، بس لما تفرديها بفضرة او حاجة بيبقى بيظبط معاكي في الشغل لما تطلعي على الاخر. تمام، ودلوقتي هنيجي نختم في الاخر، وبنعمل في السلسلة التالتة بالشكل ده. هنا من ورا بدخل فيها وبعمل 2 عمود بلف. تمام، 1 نفس المكان 2. تمام، بعدين بطلع 1 2 3، بلف الخيط وباجي في السلاسل اللي هنا بالظبط كده، وبعمل 3 عمود بلفة. ودي بداية التناقص اللي أنا هعمله في غرزة العنكبوت، والجزء اللي في النص دوت كده كده هي كملت بالتسع غرز حشو اللي أنا عاملاهم في النص. فببدأ أعمل 1 2 3 4 5 6، وباجي هنا بسيب الغرزة الأولانية بتاعت الحشو وأدخل في الغرزة التانية. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6. باخد الخيط وفي الفراغ هنا بدخل أعمل 3 عمود بلفة 2 3، وفي الفراغ اللي الناحية التانية بعمل 3 1 2 3. وأنا عملت هنا 6، دول 6، فباخد سلسلة وباخد الخيط وبعد هنا في السلاسل الغرز اللي أنا عاملاها، بلاقي 1 2 3، ومن ورا هنا بدخل واعمل عمود بلفة في السلسلة التالتة. تمام، بس من ورا. تمام، اهي بكده ببدأ برضو
اشتغل في التناقص بتاعي بنفس الطريقة اللي انا عاملاها. ادي الشكل بتاعي بتاع الغرزة. تمام. نبدأ بالسطر الجديد ونعمل 3، 1، 2، 3، بلف الشغل وابدأ ادخل في الجزء دوت واعمل 3 عمود بلفة، 2، 3. تمام. وبعدين الفراغ اللي وراه 3 عمود بلفة، 3. وفي السلاسل هنا بعمل 3 عمود بلفة، 3. بعدين 6، 3، 4، 5، 6. وبسيب برضو غرزة وادخل في التانية واعمل غرزة حشو، 2، 3، 4، 5. بعدين 6، 1، 2، 3، 4، 5، 6. باخد الخيط وادخل هنا واعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود بلف. بعدين في السلسلة التالتة هنا بدخل وبعمل 2 عمود بلف. تمام. بالشكل ده اهي. ادي الغرزة بتاعتي بدأت تقفل بالشكل ده معاكي، وانتي ماشية هتقفل معاكي وهتضم معاكي بالشكل ده. تمام. هكمل انا بعد كده وهقول لكم ازاي نعمل الغرزة ونكملها. هنكمل بنطلع ب3، 1، 2، 3، بلف الشغل وبدخل في الفراغ هنا وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود. وهنا في السلاسل بعمل 3 برضو عمود، 2 عمود، 3 عمود بلف. بعدين 6، 1، 2، 3، 4، 5، 6. وباجي هنا اسيب واحدة وادخل في التانية حشو، 2، 3. واسيب الاخرانية واطلع 1، 2، 3، 4، 5، 6. باجي هنا بعمل 3 عمود في السلاسل. وبعدين فراغات بين الاتنين بالشكل ده. بعمل العواميد بتاعتي كده، 2، 3. وفي الآخر بعمل 2 عمود بلف، 1، 2، 1، 2، 3. بلف الشغل وبدخل هنا بعمل الفراغات 3 بالشكل ده. الفراغ التاني، التالت، 2، 3. بعدين الفراغ الأخير، 2، 3. نعد 6، 3، 4، 5، 6. وباخد غرزة حشو في النص، 6 تاني، 3، 4، 5، 6. باخد خيط واشتغل 3 بالشكل ده في الفراغ. تمام. اللي عايز يعمل واحدة هنا يعملها براحته. بعدين في بين المجموعتين التلاتات بنشتغل برضو 3 عمود بلف. وفي الآخر هنا في السلسلة التالتة بعمل 2 عمود بلف. ده شكل الغرزة
خلاص كده انا بدأت اقفلها. دي اخر خطوة. الخطوة اللي وراها بنقفلها زي ما بدأنا هنا بالظبط، بنقفل في الاخر الجزء دوت. طبعا احنا آه الخطوة متساوية مع بعضيها، مفيش اي عوجة، يعني انتوا متهيألوا كده بس ماسكة ايدي للخيط فقط لا غير. بس دلوقتي هوريكم الشكل لما نقفلها في الخطوة الأخرانية. بطلع 3 سلاسل برضو، 1 2 3، بلف الخيط وبدخل في الفراغ هنا. هو مش فراغ، هو يعني بين المجموعتين. بعمل 3 بتوعي، وفي الفراغ اللي وراه بعمل 3 التانيين، 3. وفي السلاسل هنا بعمل 3 بالشكل ده. تمام. لما اجي اعمل ال3 دول، ودول اخر حاجة بنعملها في الخطوة بتاعة الغرزة، هنا بعمل الغرزة التانية من غرزة العنكبوت، فبطلع 13 غرزة سلسلة. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. وباجي هنا في الجزء دوت، وباجي اعمل ال3 2 3. تمام. وبعدين برضو بين التلاتات بعمل 3 عمود بلفة بالشكل ده. بين التلاتات بعمل 3 عمود بلفة، 3، وهكذا 3 3. واخر في السلسلة التالتة هنا بعمل 2 عمود بلفة، وبلف الشغل 1 2 3، بلف الشغل وبدخل في الفراغ دوت بين الاتنين، وبعمل 3 بالشكل ده. تمام. 3 تاني، 2 3، 3 تاني، 3 كمان، 3 2 3. بنقف هنا عشان هنزود وهنعمل الغرزة بتاعتنا في ال13 سلسلة. فبنعد 1 2 3 4 5 6، وبنيجي هنا بنشتغل غرزة حشو، وبنطلع 6 2 3 4 5 6، وبنيجي هنا بنشتغل في الوحدة هنا بين الوحدتين 3 عمود بلف. تمام. كمان 3، وفي السلسلة بشتغل 2 عمود. تمام. بكده انا ببدأ اكرر الغرزة بتاعتي بتاعت الغرزة بتاعت العنكبوت، بكررها تاني بنفس الايه الشغل اللي انا اشتغلته زي ما انتوا شايفين. يعني بعملها مرة واتنين وتلاتة، وبتبقى سهلة جدا وبسيطة معايا، وبطلع بيها زي ما انتوا شايفين اهي. بطلع بيها بالخطوات فوق بعضيهم، غرز العنكبوت والمثلثات فوق بعض. تمام كده بمشقلب اهي العدل بتاعها، المثلثات فوق بعض، الوحدة المربعة دي فوق بعضيها، والغرز العنكبوت فوق بعضيها. فانتي بتطلعي وبتعدي الغرز زي ما انت عايزة، الطول والعرض اللي انت عايزاه. تمام كده انا خلصت الفيديو النهاردة بتاعنا وشفناه، وهقول لكم المقاس دلوقتي. ده احنا خلصنا الجزء بتاع الشغل النهارده اهو. زي ما انتم شايفين الجزء اللي عملناه ده عبارة عن شلة واحدة بس. الشلة دي بالشغل بتاعنا حوالي 36 سنتي متر مربع. تمام. 36 سنتي متر بس. طول قطعة الشغل بتاعتنا اللي عملنا بيها الايه الشال او المفرش او المسافة دي، يعني الشالة واحدة بتعمل 36 سنتي.
فنعمل حسابنا في الجزئية ديت. وال36 سنتي عبارة عن طول القطعة بتاعتنا، العرض بتاعها حوالي 16 سنتيمتر. تمام. بكده احنا قدرنا نعمل الغرزة بتاعتنا بكل بساطة وسهولة جدا، سهلة وبسيطة جدا وسريعة معانا، ما فيهاش أي صعوبة. إن شاء الله يكون استفدنا مع بعض بفكرة النهاردة، وإلى اللقاء إن شاء الله فيديوهات أخرى بإذن الله، ومع تحياتي جان أنصار.